البومبو لا كاكا. اليوم عندنا vlog جديد، اول مرة باش نفلوقي. راهو تقولوش حاشم، حاشم شويه، اول مرة باش نفلوقي، يعني مش مشكل مش مشكل. هاكا معايا اول مرة باش نمشيو نعملو نهاير upper body اليوم مع بعضنا، انا وصاحبي حسيتو تشوفوه. يلا خليكم معنا. سكرنا الدار، برا ننطلقوا في vlog جديد. هذه الحومة، نطلع الحومة كشف يا جاه ربي. عرفتك اللي من غير ما تستحق cardio في اسطنبول. راهو اللي جا هكا بازر كنت تعرفوا، اللي جا لاسطنبول ما يستحقش cardio ولا ما يستحقش مثلا باش يمشي يلعب tapis ولا باش يعمل جريات، خاطر واحد كل يوم طالع هابط. مش عندهم طلعات يقطع اعصابهم، مش عندهم طلعات. بدي بالليل قاعدين مش normal. هاكم تسمعوا في الفن، معناها مانيش انا مش بقول لكم حاجة. اهلا اهلا بالعمي، سلام، ça va. حسيلو نهاير upper body اليوم. مش علاش متحمس اليوم، قلت عليك كل يوم نفلوقي. اول حاجة لازمنا نمشيو نعملو قهوة. خويا الحومه هذيا تذكرني بتونس، تخرج الناس الكل تلقاها تغزل بعضها، الناس الكل تلقاها تحكي مع بعضها، الناس الكل تلقاها عامله bon كيف bon، مش في كل وقت معناها عاملين bon كيف. في الصباح تلقاهم كلهم كرزة في الصباح، يد اللي تغزل له قريب يضربك تلقاها الصباح. يد الحومة تغزل لي مش مستانسين بيا نفلوقي عندهم هما، تقول عليه يقول لك فاش يعمل هذا، ماشي يعمل هذا، فاش تعمل يا المهم شو ناخذ دبوزة الماء يا عمي بشوية. حسيلو ما عنديش حتى فكرة كيفاش باش تطلع، ما عنديش حتى فكرة كيفاش باش تطلع ال qualité ولا كيفاش باش تكون معناها ال qualité نتاع الصوت. شو الميكرو تلقاه يسمع مريقل. حسيلو بلي قولوا لي في ال commentaire شنو تحبوا نعملوا شبيبة في اسطنبول. عندي challenge ويت في مخي للعباد، هم تاع واحد مهبول والله، تاع واحد مهبول تفرج كالشعر. نعرف شعري قول هذا ضرب الضوء، اما مش مشكلة في الاخر واحد معناها ماشي يترانا، مش باش نقعد انا ليه بشعري ولا ليه. عندي challenge ويت نحب نعملهم، اما ماهيش مواتي الحكاية، ما نعرفش علاش. surtout مع هما تراك تمشي تحكي معاه كلمتين قدو يبدا شترقن برقن شترقن برقن، يبدا يتكرم علينا بالتركي، ما عادش واحد يفهم حتى شيء. او باش نوريكم حاجة بنينة مش normal في تركيا. هي الدلاع الدلاع هذيك من احسن الحاجات اللي تنجم تعملهم تاكلهم في اسطنبول. تاكل برج دلاع، تاكل برج دلاع وتهبط تعمل دورة. ووو. باهي، أول حاجة عندنا نمشيو للقهوة. فما قهوة شباب اللي هاكش يجي لاسطنبول ولا اللي جاي لاسطنبول ولا اللي يعيش في اسطنبول، فما قهوة اسمها كافي دونيسي، اللي هي اسمها شنو هي؟ دنيا كافيزي. دنيا القهوة، معناتها كيما نقولوا احنا دار القهوة، معناها فهمت؟ سهلة، كافي قهوة ودنيا سي الدنيا، معناها الدنيا. المهم بدي لحظة. المهم صاحبي نمشي نعملوا قهوة. عندهم قهوة، عندهم قهوة بنت قهوة صرف. حسيلو قهوتهم بنينة على الآخر، ويعطيوكم معاها شوكولاتة. ديك الحاجة الباهية في أنا خايف تو لو واحد تعدى فوق موتور يهز الكاميرا من الآخر. حاسيلو عندهم قهوة بنينه مش normal، ويعطيوك معاها واحدة شكلاطه هكا، بوله شوكولاته، راهي بنينه بنينه مش normal. هذيك ديما fidèle ليها القهوة هذيك، خاطر علاش؟ نمشي ديما يعطيوني شوكولاته. مش معناتها اي اللي انا برك، راه اي واحد معناها في اسطنبول لهنا باش يجي باش يمشي يعمل قهوه، راه مش يعطيوه شوكولاته. هيا هيا القهوه. اذا كان لقيت التيندا l'oranger هذيك، راهي هذيك هي القهوه. لا، قلت l'oranger، شبين نشوف l'oranger. اذا كان التيندا هذيك الموف، راهي هذيك هي القهوه. القهوة بنينه مش normal. حاسيلو شباب، اليوم لازمنا تويكا pre-workout، تك تك على السريع، نشربوا القهوة وبوم هكاكا direct. هذا باش يقعد يغزل لي تو. مرحبا. حاسيلو راكم تشوفوا لهنا الشبيبة مش مستانسة vraiment بالفلوجات ولا لحظة وجهكم. برجولية عملها معايا مش normal. مستانس كل يوم يجي لهنا، كل يوم كل يوم، يومين يجي لهنا. بدلوا بالزاري انا تو كل يوم يعمل لي القهوة، ما نعرفش، يعمل لي اكسبريس صغيرة نتاعنا. هي راهو في حقها، معناها مش نوريك، في حقها راهو اما صغيرة ياسر. عملها مش تاع pre-workout هذيا، نتاع كيش ناخذ double باش راسي مش باش نرقد. حسيرو نوزن فنجان مصغر. ديما فازت تضحكني، اللي تلقاني داخل الصاله، تلقاني حاط اكسبريس في راسي وجايبها من pre-workout وجايبها ساي مسكر في مخي مش كسر الحديد، وانا شارب اكسبريس. معناها الحكاية الكل مش نبداش نقلبوا على بعضنا. فما عباد تلقاها في ال vestiaire، يا ودي الغبرة تلقاها في السماء، tellement حط غبابر في وسط ال shake نتاعو باش يشربوا بتاع ال pre-workout. يا دي تمسوا الغبرة تطير. اسيلو bon، والله شوف، مانيش contre انه عبد يشرب pre-workout، اما في حالات قصوى. ما نعرفش انا، surtout ما نشجعش عليه الجمله، ما نريكومنديه الجمله. تنجم تترينا خويا تاخذ اكسبريس. bon، ما ننصحش زاده بالريد بول، خاطر الريد بول يخلي البروتين بالاخر يعمل stop لل protein synthesis تاع نهايرين هكاك نهار، مش stop جملة واحده، mais ما يخليش البدن يستعمل البروتين نتاعو. حاسيلو فيه فازة هكاك، كان هكا نفسرها في فيديو قريتها عليه dernièrement. Sinon ما عرفش، تاكل حاجة فيها carb، قهوة قويه، ما بتاخذ دقله، دقله باهيه فيها دقله pre-workout، ك pre-workout من اعز ال pre-workout اللي تاخذهم. يقول لك اقسم بالله تاكل ثلاثة كعبات دقله تاكلوا الحديد. هذوما هما الحاجات اللي ناكلوهم في ال pre-workout. Sinon ما نشجعش برشا على les poudres. Les poudres انا احسن واضمن بودر تو، معناها حتى حكم الدراسات الاخرانيين، اللي هي الكرياتين. ريت الكرياتين من اضمن الحاجات، الكرياتين من اعز واضمن الحاجات. والله مش حتى، والله ما ننصحش به حتى العباد اللي تترينا، ننصح به حتى العباد اللي مثلا، ننصح به حتى العباد par exemple اللي âgés في العمر، حتى صغار. راهو تنجم تاخذه في اي عمر، ما بالضروره. وراهو تو بداو يخرجوا منه في دوايات، معناها يكستراكتيو منه في حاجات، دوايات لل شو اسمه، للالزهايمر، فما دوايات للجلده. يعاون بالقدا على الاخر، يعاون باش يرفريشي ال mémoire زاده. تنوليو نعملوا عليه فيديو. Bon، ما نحبش نعمل عليه فيديو بحكم اللي هو العباد الكل حكيت عليه، ما نحبش نعمل حاجة consommée. Sinon لوطا في الانستغرام تفقدوا بالله، عملوا لنا abonner، تتلقاو حصيلو بحكم اللي انا نقرا physiothérapie، تتلقاو حاجات جدد وتتلقاو معناتها contenu informatif تشوفوه حصيلو. Sinon شنو اللي ننصح به اخر؟ ننصح ديما، نقعد ديما نصيحة للعبد اللي يحب يسمع نصيحه. فما عباد راه ما تحبش تسمع نصيحه، راه ما تاخذش بكلامي، راه مانيش صدق الله العظيم ولا مانيش قران منزل، معناها انا باش تمشي انت تاخذ بكلامي ولا تقول قال وقال. لا، راني انا قلت هذاك هو، انا شنو كيفاش نعيش معناها، فهمت؟ Sinon ترينيو على رواحكم، الماكلة هذيك ما نحكيوش عليها، النوم ما نحكيوش عليه، والله تنوليو نعملوا فيديوهات نحكيو على كيفاش تنظم وقتك، على كيفاش، surtout نعاني منها برشا الحكاية بحكم بالله الناس الغربة كيفاش عاملين. تقسموا وقتكم وتخلط تاكل كل شيء وتخدم وتقرا وتعملهم. صحيح، انا الحمد لله معناتها مقسم وقتي، منظم روحي، عارف كيفاش، معناتها عامل balance، معناها plus ou moins عامل balance، mais بعد ساعات تاكل بعضها يا ودي. بعد ساعات تدخل هيك في هيك، ما تفهم من في من حاسيلو. بالله اكتبوا لنا حتى commentaire صغير، قولوا لنا كيش عاملين. واحد خويا ما يسالش حتى يبعث لي message في الانستغرام، يكلمني appel vidéo خويا ما يسالش، احسبوني خوكم، معناها عاونوني كيفاش نقسم وقتي. هذه بالرسمي لازمني نتعلمها بالقدا بالقدا. صحيح عندي 6 سنين غربة، mais ديما تقعد صعيبة. اي شباب، خلينا نكملوا القهوة ونمشوا للصالة. يلا نرجع لكم بعد. يلا شبيبة، لا بومبو لا كاكا، كملنا القهوة توا او نستناوها تضرب شوية، نستناوها تطلع الشيخة، وبعد باش تلقاو انا ال gym bro، motherfucking gym bro، ال motherfucker حسيلو، باش تلقاو معاه قدام المول وانا تويكا نمشيو للمترو، باش تكون séance. نعرف روحي انا راني كي نقول باش نعمل séance مش normal، تعديلي اخيب séance عملتها في حياتي، والله يرحم والديه. قليل هنا وين يخليوك تتعدى، اقسم بالله العظيم والله قليل على الاخر. كما تشوفوا شباب، عندك البوليس، la polizia حسيلو. كان الجري والهيد، كان الجري، اقسم بالله العظيم راس هيك في ضبوط هيك يا ودي. اقسم بالله العظيم شيء عيف. circulation في الكياس، circulation في الطريق، circulation في الترتوار. مثلا okay، motivation content، motivational content وكل، اما c'est pas la peine باش انك تموتيفي العباد كل يوم، خاطر مش الناس الكل. برشا عباد مثلا تمشي لل sport mais ما تحبش تشوف ال content motivation، معناها تحب تشوف حاجة تضحك، تحب تشوف حاجة جديدة، حاجة مش هذا يا عم السيد. كما قلت لكم، حاجة جديدة، حاجة مش معناها تبع ال sport، خاطر الناس الكل déjà تترينا، تحب تشوف حاجة تضحكها، تحب تشوف حاجة تعملها في جديدة، تشوف فازة جديدة تجربها، معلومة جديدة تسمعها. مش كل يوم قوم برا ترينا، قوم you are heartbroken، قوم you have pain، you have درا شنو. راهو حتى انا معناها ما تشوفونيش راني نمشي نترينا، تشوفونيش معناتها نمشي نترينا كل يوم ونمشي معناها لل salle de sport، معناتها راني كل يوم شاد التركينة ونضرب في روحي ولا أقوم برا ترينا ولا أقوم برا أعمل هيك. راني إنسان معناتها نعيش كيما الناس. واو جا ترينو، واو جا ترينو، يا هاو جات، حط لنا نتاع ربيع بودن تو، هاو جا ترينو. فهمت؟ هاو جا ترينو. oui عملهم معايا، في بالي بيه هو جا، طلع مش هو. donc même pas وقف. عرفتك اللي يطمعك، يمنيك يمنيك ويسيبك في الاخر، يذوقك ويسيبك. حسيلو طلع مش هو المترو. Here I come. ما شاء الله ما شاء الله، بالحق لو كي تجي تقول برشا ما شاء الله. بالله العظيم راهو هنا كي الفيران. تنجي نهار، والله تنجي نهار نصور لكم. فما محطة اسمها مجدي كي شيشلي. اقسم بالله تلقى 1000 رقبة يمشيو ويجيو كي العسكر، كلها مطبسه ريوسها، كلها مكرزه، كلها ما تحبش تغزر لبعضها، واللي تغزر تقوم مسيرو. تنصور لكم انا الراهو بالرسمي مساكن والله يعيشوا في ضغط كبير هنا مش normal. خاطر شبيك الناس الكل تقوم تمشي تخدم تروح الربلات كل يوم، صحيح كيما الناس الكل، اما تحسوا l'énergie، تحسها، الضغط هذاك تحسه من العباد راهو بالحق، surtout برشا برشا كمية ترى عباد راهو ما نحكي لكمش والله. تنصور لكم نهار تشوفوا الوضع، شيء يأسف، شيء حزن. انا ساعات نوزلهم نحزن، نقول الزح bon جاي وانا لما حالة قاعد نعيش فيه كل يوم، الحكاية هذيك، كل يوم نمشي نقرا، كل يوم نمشي نخدم، mais كي تشوف l'énergie هذيك تقول الصح خيبة الدنيا كيفاش نعيشوا والله. تطلع من محطة تهبط في محطة، تمشي من صندوق لصندوق تتعدى حسين، اقسم بالله تخرج من الدار في صندوق، تمشي للمترو في صندوق، تمشي تخدم في صندوق. يدي النهار كامل نعيشوا في صنادق. او جا ترينو، او جا ترينو، يا او جا ترينو. يا شباب جروا علي. هذا ماله هذا؟ اقعد يا زلمه، مالك؟ هذا اش كيدير هنا هذا؟ الناس كل تشوف، الناس كل مكرزة مروحة من الخدمة. مبحبش نحكي برشا، مبحبش ندور برشا التليفون، normalement نهبطو في المحطة، المحطة هذيك اللي بعد 9. خرجنا من المحطة متاع الفيران إلى هنا، مش فما روايح في المترو. وي وي وي، اقسم بالله مانيش نبالغ ولا حتى شيء، mais وي تش علي ما والله ساعات انا غالب مانيش مليح. انا حبيت الصلاة تجي هو هكاكا ما ولا يعرفوني اصحابي مانيش متنمر، اما لا غالب ساعات تجي ظروف سيد الرئيس. Okay, the one upstairs. Yeah, I'm coming. Okay, I'm coming to you. راهو ما نحبش نقول عليك حلوش، ما هو راه ما يسالش، معناتها نطيح معاه القدر خاطر صاحبي على الاخر، نطيح معاه القدر وعادي نقول له كحلوش وهو يقول لي يا ابيض وننسبوا بعضنا، اما ما نحبش فيه معناتها كي عبد يبدا raciste معاه ما نحبش فيه معناها، فهمت؟ donc vraiment خاطر طويل برشا، ما نحبش نتحل في التنمر خاطر sinon باش تولي خلينا هكا محلانا. وينه هو الساعة وينه؟ شو راهو اقسم بالله العظيم راهو باش يهبلني والله. قال لي هاني قدام المول، وصلت قدام المول قال لي هاني دقيقتين بعيد عليك. تو حط لنا حاجة بالله في ال edit باش من لا اله الا الله محمد رسول الله. هنستناوه ونرجع لكم. هي close from this way. You said to me you are from Ramta Jawahir. You're always you're black. We are from Africa, yo. طول والخصوم باش نقطعه، باش نقطعه اقسموا بالله مانيش باش نخلي فيه. راهو ريتو تشوفوه طويل هكا وكحلوش، اما راهو ما شاء الله في ال biceps يدز ما شاء الله معناها. ليه خلينا نتعداو السكانير ونرجع لكم شباب. هذا مول جواهر شباب، هاك اللي جاي لتركيا ولا شي يجيب تركيا حاسيلو، فما ما تقشش من هنا، فما ما تاخذ في حاجات باهية، bon مش كله في فازات معناها. هو تو اقسم بالله من احسن المشيات اللي تمشيهم في نهارك هما اللي تبقى تمشي للصالة. صحيح ما انت مش باش نكذب عليك باش نقول لك راه كل يوم motivé باش تمشي للترانة ولا كل يوم تحب تمشي للترانة. اما مش normal، بالحق مش normal، حاجة واو معناها. هاي ماك فيت.